هذه أمل العراق وموهبة العالم الأولى. نعم، ستغزو كرة القدم النسائية يوما ما، سنراك في برشلونة. لا، انا مدريدية. شلون؟ مدريدية؟ انا مدريدية. اليوم جايب رقاوي حتى مرنها واسويها لاعبة محترفة. كافي المنتخب مالنا ضارب بدون لاعبات، رادلنا لاعبات موهوبات، رادلنا نحرق الجو، رادلنا وحدة تلعب ببرشلونة. رقاوي، جاهزة تمرين اليوم؟ جاهز. عافية يا رقاوي، يلا قومي لنا. كملي كملي، بعد بعد وحدة. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة، روحي. يا الله، جول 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 جول، امبابي امبابي بعد الشركة. ها رقاوي، شنو الفيلم؟ شو تعبانة حيل؟ يا ريال مدريد، يا طوبة يا بطيخ، احنا البنات ما نفيد، رجعونا للمطبخ والله.